عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل، شنو احوالكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا في خير وفي نعمه، ان شاء الله اياماتكم اسعد الايامات. نهار جديد وفيديو جديد، ان شاء الله نقضيو مع بعضنا وقيت حلو. قبل ما نبداو الفيديو نتاعنا ما ننساوش نصليو على الهادي المصطفى، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. الفيديو لليوم باش نعطيكم ملخص شنو هو فيه. نحب نوقفكم والا نحب نفيقكم على حاجة ما نحبكمش تحصلوا فيها. وشنو فيه اخر؟ فيه شهوة متاع زينوبه هكا هي اشتهت ونحن كملنا معها الشهوة، وفيه شوية روتين متاع في بيت القاعة. ان شاء الله هكا الفيديو لليوم يعجبكم، وفيه برشا برشا نصايح هكا نحب ننصحها لكم القلب للقلب. ميسالش تحبوا تقولوا عليا فتانه خليني نطلع فتانه، تحبوا تقولوا عليا قطعت رزاق ميسالش خليني نقطع الرزاق، ولا كيفاش يقولوا فيها، ولا رزاق بيد ربي مش بيد لا بيدي لا بيد غيري. اما خليك اللي يسكت على الحق شيطان اخرس. اما تويك كملوا تفرجوا معايا في الفيديو شنو باش نعمل شنو ما نعملش، وهاكم معايا وتو نحكيو في شنو بشوية بشوية. كيف ما قلت لكم في الفيديو اللي فات نحب نعمل تنظيفة عميقة في بيت القعد، ولو اني ما عنديش برشا، راني ملي نظفتها وقلت سيقتها، ملي نظفتها ومسحتها ونحيت لك الغبرة نتاعها والتلفزه والدنيا الكليكه وجاكس والدنيا وشبابك وال rideau غسلت وكل شيء، بتبقى شنو ما عملتش فيها، ما نحيتلهاش الغلافات القشور الجراريه ذوكا ما نحيتهمش، وقشور المخادد زاد ما نحيتهمش. قلت هي هكا مازالوا نظاف. والله حتى كيف نحي الحاجة يا البنات، والله تقعدوا تقولوا نورا ياسر تبالغ، والله حتى كيف نحي الحاجة نحيها خاطر قلقت منها، معناها يلزمني نبدل، فهمتوني، باش نفسيتي تبدا مرتاحة. ايوه انا حتى كي نبدل كرسي من غاديك لغاديك نحس نفسيتي في قمة سعادتها، تولي النفسية نتاعي شيخه هكا. قلت لكم نحيها نظيفة بالحق، ما يمسخوش ولادي، ما نكذبش عليكم، معناها كل واحد هكا في البيت نتاعو. تلمنا طاولة الفطور، تلمنا هكا سهريه في البيت القعاد هنا، نبداو نحكي ونفادلك ونضحكوا، اما والله ما يمسخوليش باش ما نكذبش، معناها كبروا يا حسرة منين كانوا يمسخوا، يا حسرة منين كان هكا انت تهز منهم يهبطوا منها، يا حسرة والله. قال لك ليت الشباب يعودوا يوما، زاد انا يا ريت يرجعوا لي وليداتي صغيرين خليني نعمل لك العمال هذوك الكوليكا. برشا يقول لك تعبنا وشقينا وصغيراتنا صغار وفدينا وعينا، والله نقول لكم ورصوا خياتي العزاز، ورصوا خياتي راكم في جنة وما في بالكمش برواحكم، تبداو تتشهاو باش هكا كل تلقى صغير على شنو تلعب وكل شيء. سامحوني الساعة انا كي ناخذ نحكي ننسى روحي. شوفوا كيفاش شنو عملت، نحيت قشور الجراريك ال fleuri الكل نحيتهم، بدلت بك القشور هذوك اللي خديتهم من الفريب، هي لقشه كبيرة وخيط قسمتها على ثلاثة وخيطتها ثلاثة غلافات نتاع البناك هذوك ثلاث غلافات الجراري، ما عدا الغلافات المخادد ديال البنات راني خديتهم من جديد اما ابو رخوصي نحن نقولوا اما محلاهم عجبني اللون نتاعهم والله يا البنات. هذيك الكعبة الغلاف نتاع المخدة ب 1500، رخاص ومزيانين هكا يعدي وقيتهم. تا هي بيت قعاد معناها فيها الحركة الكليكه فيها هي والقاعدة الكليكه فيها هي، ما يسالش هكا نحطوا فيها اي حاجة ما يقلقنيش. وصار ساعة تلقى حاجة رخيصة وتبدا مزيانه وتبدا مزهزات لك البيت نتاعك، واللون شوفوا كيفاش اللون معناها تقولش عليهم تابعين بعضهم، فهمتوني، مزيانين حسيتهم على الاخر. هكا هو. ومن بعد ما غلفت المخادد الغلافة الجراري درت عاد مسحتك الحراف نتاع البناك من فوق. والله بلقشه شايحه زاد لا جاكس لا حتى شيء، خاطر ما عنديش قلت لكم برشا، ممكن قريب جمعه هكاكا. عملت لها تنظيفه عميقة عميقة، ما هكا هو نقعدوا فيها قلت كل شيء. يلزم هكا ضربه اثنين الواحد يلمك اللي وراها واللي تحتها واللي قدامها وكل. بركة درت على التريكنات الكل، دزيت لك البناك منه ومنه باش زاده باش نمسحها، نعمل مسحه لك الطوي ولك التريكن نتاعها، مسحتها لما حالك التريكنات نتاعها الكل هكا. وانا واش نمسحها باش نمسحها كالعادة ماء جافيل كاجولين هذه هي ضربه اثنين حفظتوها مني، ضربه اثنين وانا نقول ماء جافيل كاجولين. لا اله الا الله محمد رسول الله. حبيبة قلبي نحب نفكركم اللي أول مرة تشوف القناة مرحبا بيك، تنورني، وإذا كان هكا تزيد تشجعني وتفرحني بك ال j'aime، جزاك الله كل خير. نحب نشكر برشا برشا هكا حبايبات جدد نضافوا للقناة، فرحت بكم برشا برشا، وربي ينوركم يعطيكم على قد قلوبكم الباهية، محلى كلامكم بالحق مشجعيني، ربي ينوركم الناس الكليكا. وخياتنا الجزيرية زادة فما هكا شكون ضاف من الجزائر ومن المغرب، نقول لكم مرحبا، نورتوني شرفتوني، ربي. ربي يعزكم محلاكم محلى طلتكم. باهي نرجع شوية بعد ما مسحتها شاحت، راهي فما شوية هواء وشمس هكا اليوم، الطقس مش كيما امس. من بعد قلت لكم هذا الكل ما عملته شاحت، باش خذيتك الزربيه هذيك تويتها على اثنين، خاطر نحسوا الطقس سخن وبدينا هكا بشوية بشوية نحيو الفروشه معناها تبدا مفروشه الدنيا الكل هكا. بديت ننقص، ما نكذبش عليكم انا والله في بيت النوم كان نلقى نحي الموكاتات، بيت الاولاد وبيت زينوب نحيت الموكاتات جملة، مازالت لي الصاله، مازالت لي ما نعرفش، نحس روحي مزينها كي تبدا هكا مفروشه الكل هكا. به غاديك قلت لكم تويتها على اثنين وفرشتها، حطيتك الطاولة في الوسط، حطيتك فوق الطاولة، عندك الزريعه مش زريعه هاك وريتها لكم هذيك النبتة هذيك، تنقول لكم بعد لي شنو حكايتها هذيك. لا اله محمد رسول الله، العروش نتاع الشجرة نتاع الزهر هكا زينت بها ريحه الزهر في داري، ما نحكيش ما نوصفش الساعة. تو نحكي لكم على الزهر ونحكي لكم على حفاظه الزهر والعطرشيه، داري كل فاوحه فيها الزهر، فيها العطرشيه، فيها النعناع، المفوحات الكل في الدار نشم فيها ونصلي على محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. حطيت قلت خليني نزين بها شوي، منها تفوح لبيتها، منها مش normal هكا. وكملت نظفت لبيتها، بالطبيعة البيوت الاخرين الكل اللي نظفتهم ومسحتهم، انا المسحان راني يوميا يا البنات هكا. هو قلت لكم شيحت الدنيا الكليكا، درت على كشبيبكات الكليكا باش نسكرهم، نظلل البيتات، وباش كيف يروحوا وليداتي هكا من القراية يرتاحوا شوية، وحتى اللي مش حاب يراجع حويجه هكا ولا هكا يبدا هكا يلقى النفسية مرتاحة في البيت نتاعو، يبداو يلقاو هكا جو ملائم باش الواحد يراجع، وباش الواحد هكا توا كيما تعرفوا ربي ينجح صغيرتنا الكل وقت ديفوارات، وربي يعطيهم الوقت الطيب وبنجاح يا ربي للناس لوليداتنا الكل. غاديكا بيت زينوبة سكرت وظللت شبابك هنا كيف كيف، بيت لؤي قصي كيف كيف زاد مش نسكرك شبابك. والله يا البنات عندي حيرة ما نحكي لكمش المدة هذه الكل، قصي ولؤي عندي مشكلة معاه والله، ما قولوا لي ما لقيتش حتى حل، هو كل شيء صعيب ومش بالسهل الواحد باش يعمل لهم بيت اخرى، يحبوا كل واحد في بيت وحده. يا وليداتي حتى يسهل ربي وينوب ربي وكل شيء، معناها نشوفوا كيفاش نعملوا لكم بيت اخرى هاكا، معناها اذا كان القد قصي فيها ولا محل اكثر حاجة قصي باش خاطر غاديك البيرو نتاعو كليكا باش يقرا وباش يراجع كل شيء، اكثر حاجة يرقد فيها قصي البيت هذه، ما عادش توكا نسميها بيت لؤي قصي. لؤي ولدي يا يرقد يا في الصاله يا في بيت القعاد، فهمتوني، يا في هاكا التركينه جديدة. هنا ممكن يقيل خاطر مظلله، ولا يقيل هاكا الشابو نتاعو زاده، ولا يقيل فميكا، والا يقعد فميكا، والا يبدا قاعد فميكا ويبدا يحكي بالتليفون ولا حكاية وكل شيء. هذيك الركشه تويكا جديدة ولات عند سي لؤي. ايواش اما والله يا البنات نحب هكا ان شاء الله ينوب ربي نعمل بيته اخرى، ما نعرفش كيفاش مش نعملوا بيت اخرى، على الاقل الواحد يولي كل واحد عنده خصوصيته وحده، كل واحد والله غالب ما نعرفش كيفاش معناها القسم نتاع هاكا نخمو انا والراجل كيفاش والله اعلم. توكا مازلنا مش تو باش ما نكذبش عليكم. هنا دخلت بيت النوم زاد ظلتك ال rideau نهبط فيه، ريتو انا بيت النوم تفتح على المنشر وين كنت متالي هكا غاديك اشوفك النبتة مصلي على النبي مزهزه فيها شوية كرافس راهي، وفيها كل النبتة الاخرى ما نعرفش شنو اسمها، جبتها من البحر هذيك. حطيتها هكا مصلي على النبي مرعرعه هكا. ظللتك لبيتها باش نخرج نسكر زاد الضوء اللي فيها ونخرج باش نمشي للكوجينه. زاد الدنيا كلها كيف ما تشوفوا نظيفة، ما عنديش حتى شيء، تركينه مش في بلاصتها وكها. لهنا البنات مش نركب الفطور شنو شهوة زينوبة قالت لي يما بربي لا نحب الحومات لا نحب حوت لا نحب حتى شيء، عايشه ما اعمل لي شوية سباجيتي كذابه يا بناتي. علاش ولا معناها وراجل يمشي يروح مخر ولؤي يروح مخر بطبيعته، كونشي انا وزينوبه وقصي نهار السبت راهو الفيديو هذا مصور، روحوا بكري قالوا لي ما وجا قصي قال لي ما بالرسمي اعمل لنا هكا حويجه كذابه، مقرونة والا سباجيتي ولا اي حاجة هكا، المهم قارن كذابه، ما نحب لا الحومات لا حتى شيء. شاوت زينب هكا حطيت الصوص عادي، صوص ما بلاش اللحم، طماطم زيت فلفل مرحي تبلو كروية شوية ثوم، وشكشكتهم بالباه. الماء من غادي بالطبيعة هكا بدا باش يغلي، حطيته من غادي باش خاطر هي المقرونه هكا في الصوص هذا، في المقرونه صوص كذابه، المقرونه تاكل وقت اكثر من الصوص. حاجة أخرى استغربتها المرة هذه، السباجيتي لونها أصفر أكثر من العادة، ما هوش كيما مستانسة نشري فيها هكا لونها فاتح وكليكا، معناها ما تستحقش حتى باش تحط فيها شوية كركم ولا حكاية. وقتي بالحق وقت اللي سقطرتها طابت وجيت نسقطر فيها، هي لونها غماق بصفة ما هو. استنى نشوفوا كيفاش اللون نتاعها. هذاك راهو لا effet لا حتى شيء، معناها ما نحبش انا نبدل الالوان هك كيما التليفون يوريكم تصويره كيف ما هو، لا نزيد لا نقص. لونها جاي غامق مش normal وعجبتني محلاها هكا. طابت، خلطت الصوص في الوحده، كل واحد باش نعبي له الصحين نتاعو. لؤي قلت له اي قصي وزينوبه. بعد والله يا البنات نخزرهم ياكلوا، نخزر زينوبه تاكل، شرهتني باش نعمل معاهم صحين هكا، وهذاك صحين زينوبه باش نعبي صحين قصي، ومن بعديك هكا باش تظهر لي باش نعبي صحين لروحي ونفطر معاهم. خاطر في العادة انا الوقت هذا اللي ما ناكلش، تعرفوا ممكن مع ماذي الساعة حاجة كيف ما هكاك الفطور هذا. راه قلت ما نعرفش انا كيف نتلهى في القضية ونتلهى عندي حكاية في مخي نعمل فيها، ننسى روحي وننسى كل شيء. وقتاش نتفكر الماكلة كيف يروح راجلي ونبدا ما نعرفش هكاك استانست مع راجلي ونبداو ملمومين الكليكه وولادي الكليكه، ساعات نتفكر ايه بالحق اللي انا جيعانه. اللي راه jamais يقول لك والله يا البنات راه والله العظيم كيف نمشي انا ما عندي contrôle على كل نهار جمعه بجمعه، مش معناها كل جمعه عندي contrôle في السبيطار. كيف نمشي الوزن متاعي ماهوش كيما الشكل متاعي. والله يا البنات الله غالب، الدويات وما تفعل، وربي يشفي الناس الكل ليك، ربي بعد كل بلاء وكل قضاء عليكم وخياتي وحبيباتي. الله لا يوريكم مرض، الله لا يشويكم في صحتكم وفي نظركم. ربي الحمد لله والشكر لله، الحمد لله الحمد لله. به جينا للرسمي والموضوع الأساسي متاع الفيديو لليوم. حبيبات قلبي، وقت الزهر يجي افريل، وقت الزهر يجي عندنا في نابل هنا ما شاء الله المعاصر متاع الزهر مش normal، معناها وين تمشي تلقى معصرة متاع الزهر، وين تمشي تلقى المعصرة متاع الزهر. كل وقت هذا الكماين والكراهب ما نحكي لكمش قدام المعاصر، وين تمشي وين تشب تلقى ما شاء الله، تلقى بالسرطوط. معناها شوف انت صف ما هو صف، شادين الصف. علاش؟ بربي ركزوا معايا في النقطة هذه يا البنات، بالحق والله شيء خاطر برشا حرام قاعد يصير والواحد قاعد ساكت به. أنا مانيش قطعت رزاق كيما قلت لكم أول مرة، مانيش انا نفرق في الارزاق، اما قلت لكم اللي يسكت على الحق شيطان اخرس. معظم اللي يجيو ويعبيو، إيه قلت يعبيو، معظم اللي يجي يشريو من المعصره يشريو فاشكه، يعبيو الفاشكه من الماء نتاع الزهر اللي يشريو فيه من المعصره نتاع الزهر، ياخذوا الليتر، هما بالليتر يبيعوا في المعاصر، ياخذوا في الليتر ما عادش على 2500 3000 فرنك. يتعداو ياخذوا فاشكة، هذيك الدبوس هذيك اسمها فاشكة، ياخذوا الفاشكة على 6000 6500. احسبوا انتوما الكل في الكل قالب بعضها ما توصلش ل10000 فرنك. نعملوا عملية حسابية باهي، امشيو معايا دبة دبة، يهزوا يزينوها ويركحوا لها امورها ويمشي يحطوها في الكياس، يبدا سرطوط معبي طويل عريض، ويحطوا زعما بحذاها شوية زهر منا ومنا، comme quoi راهم قتلينه في القطار العربي، وهما راهم ويبيعوا لكم الفاشكة على 30 دينار 25 دينار. قال شنو راهم قطرينه بالقطار العربي والا قطار في الدار. وشوفوا كيفاش واسمعوا، يبدوا عاملين هكا فين تمشي في الجمهورية كاملة، مش يجيو معناها من بلاصة معينة، يجيو من الجمهورية كاملة، راهم يجيو يهزوا الزهر من نابل ويمشوا يبيعوه على الطريق. وين تمشي تلقى العباد يبيعوا في الزهر في الثنية. قال شنو هاو مقطرين وراو هكا وهكا وقطار عربي منا ومنا ومنا، ويحطوا طريف زيت، ممكن راهي زيت نباتي من فوق. قال شنو شوفوا هاو القار الزيت نتاعو، راهو ما يغروكمش، راهم بالحق يجيو يشريو من هنا من المعصره. وقال شنو راهم مقطرينه في الواحد، هو راهو عادي معناها زهر عادي. انا توك هدايا انا شريته راني من المعصره نتاع الزهر، ما قطرتوش في الدار، ما نكذبش عليكم السنة غالي شوية، ما قطرتش. شنو هو الفرق اللي بيناتهم يا البنات؟ الفرق اللي هو على اللي يبدا مقطر في القطار العربي يبدا قر الزيت نتاعو وريحته اقوى شوية، هذا اخف ريحه وما فيهش الزيت. هاو شنو الفرق اللي بيناتهم. لذا نحب نوصل لكم نصيحتي، ما تاخذوش زهر من. مثنية، راهو معظم اللي يبيعوا فيه ممكن كعبة اثنين، اما الواحد مش يقعد يلوج شكون الكعبة واثنين اللي يبيعوا معناها بحق بقلب برب. اما معظم راهم يجيو للمعاصر هنا ويمشوا يبيعوهم، ونسمع ويجيو ويتكلموا، ويجيو حتى يتكلموا بالتليفونات بربي هاي دبر لي تريف مش نمشي نبيعها هكا وهكا. فيهم قداش يحبوا يبيعوا الفاشكه، ونسمع فيهم والله العظيم معناها من فماتهم الوذني هكا، ماهوش معناها جايبت لكم حاجة هكاكا من راسي، ومانيش نقطع في الارزاق، اما كلمة حق قلتها، تحبوا تسمعوها اهلا وسهلا، ما تحبوش دبروا روسكم. اما راهو اللي يبيعوكم فيه راهو ماهوش زهر مقطر في الدار. الفيديو اللي اليوم فيه هذوك انا شريت شوية قلت لكم زهر، هاني حبيته في الفيشكات نتاعي. والفيديو اللي اليوم فيه ان شاء الله يكون عجبكم، ان شاء الله هكا نصيحتي تاخذوها بعين الاعتبار. ما بقى لي كنقول لكم دمتم في رعاية الله، وان شاء الله نتقابلوا في الفيديو الجاي. الى اللقاء.